التغرب في الفتنة. تغرب في الفتنة. التغرب ما معناه؟ أن تكون غريبا، تكون غريب بين الناس، تتمسك بدينك ولو ضل أكثر الناس، ولو أصبحت أنت غريب بين الناس، اصبر على هذا ما دام أنك على الحق، ما يهمك ترضي فلان ولا تزعل فلان، ما عليك هذا الدين. هذا يحتاج إلى صبر، لأن الناس يتكلمون بك، يبون أو ربما يضربونك، ربما يسجنونك على دينك، لكن اصبر على الدين، اصبر واصبر على ما أصابك. فكذلك من التغرب أنك تبعد عن الفتن، تعتزل الفتن، ولو أن تعيش وحدك ولا تدخل في الفتن، لأنك إذا دخلت فيها ما تسلم إلا ما شاء الله، لكن إذا أبعدت عنها اتقيت شرها. لكن هذا يحتاج إلى صبر. ولو أنك ترعى غنم كما يجيكم في الحديث، لو ترعى غنم تبعد عن الفتن، أو تعيش على رأس جبل حالك تسلم على دينك، أحسن لك من أنك تعيش مع الناس في الفتنة. اعتزال الفتن والبعد عنها هذا هو طريق السلامة، وهذا يبي صبر، يبي صبر من المسلم. هذا التغرب في الفتنة، تصبح غريب بين الناس، تخرج من منزلك وبلدك إلى جبل ولا إلى بر صحراء، ترعى غنم وتصبر على دينك، هذا خير لك من أنك تصير وزير ولا ملك، ولا خير لك في آخر الزمان، ولا موظف سبير ولا لأن رأس مالك هو دينك، واللي تخرج به من هذه الدنيا هو رأس مالك. أما الوظائف والجاه هذا يذهب يروح، يبقى لك إلا دينك، تمسك به واصبر عليه، على ما ينالك اصبر عليه. نعم.